السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أمل من قناة كونت برو. الفيديوهات السابقين كنا شفنا فيهم لامورتيسمون سولون لو مود لينيير و سولون لو مود ديغريسيف وخدمنا فيهم كيلكو اكزرسيس. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي زونجسترومون كونطابل لي زيكريتور ونخدموا شي تمارين ان شاء الله. لامورتيسمون جينيرالمون فيها 4 اكريتور. الاكريتور الاولى هي ديال لا دوتاسيون، اما بالنسبه لهاد الثلاثه اللي بقاو كنديروهم فقط الا كانت عندنا لا سيسيون، يعني بعنا شي ايموبيليزاسيون. ليكريتور ديال لا دوتاسيون كنديروها بور كونستاتي ان دوتاسيون، يعني في ليكزارسيس ملي كنديروا الكالكول ديال لي زانويتي كيخاصنا نسجلوهم، وباش نسجلوهم كنديروا هادشي. كنديبيتيو لو كونط 619 اللي هو دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون. هنايا كتبقى على حسب النوع نتاع ليموبيليزاسيون اللي عندنا، كنشوفوا الا كانت واش كوربوريل ولا انكوربوريل ولا اون نون فالور، على حسب النوعيه نتاع لي موبيليزاسيون بها باش كنعرفوا الرقم اللي غادي نكتبوه هنايا. هذا بالنسبه للديبي. في الكريدي كنكريديتيو لو كونط 28 اللي هو امورتيسمون 2، بحال الا كنا خدامين شي ايموبيليزاسيون ديال ماتيريال دو ترونسبور كنديرو امورتيسمون 2 ماتيريال دو ترونسبور وكنشوفوا النيميرو دو كونط ديالها. بالنسبه لي مونطون كنسجلوهم هنايا بالمونطون تاع لانويتي اللي ديجا حسبناهم. في لي بيلي كنديرو كونستاتاسيون دي دوتاسيون، وفي لا دات راه باينه حيت حنايا خدامين دابا في لي طرافو دانفونتور، دونك لا دات هو لو 31 12 ان. هاد ليكريتور الاولى هي اللي غالبا كتكون، اما بالنسبه لهاد ثلاثه لي زيكريتور اللي بقاو كنديروهم كما قلت فقط الا كانت عندنا لا سيسيون، يعني في التمرين تذكرنا بانه بعنا شي ايموبيليزاسيون. وفي هاد الحاله ديال لا سيسيون عندنا فيها جوج حالات. الحاله الاولى هي هذيك ليموبيليزاسيون اللي بعنا كنكونوا بعناها وهي توتالمون امورتي، يعني بحال الا كانت لا ديوري دو في ديالها هي 5 دونك راه خدمت 5 عاد باش بعناها. في هذيك الحاله اللي كتكون توتالمون امورتي كنديروا فقط هاد جوج اكريتور، ليكريتور ديال لا سورتي وليكريتور ديال لا سيسيون. ليكريتور ديال لا سورتي كنديبيتيو لو كونط 28 اللي هو امورتيسمون 2، هنا كتبقى على حساب السميه تاع لي موبيليزاسيون اللي عندنا. وكان كنديبيتيو ايضا لو كونط ديال 651 اللي هو الكونط ديال لا في ان ا دي زيموبيليزاسيون، كنشوفوا ديك ايموبيليزاسيون واش هي كوربوريل ولا انكوربوريل ولا نون فالور. وكان كريديتيو لو كونط جوج، يعني هذيك لي موبيليزاسيون اللي بعنا بحال الا كنا خدامين في ايموبيليزاسيون ديال ماتيريال انفورماتيك كنكتبوا هنايا ماتيريال انفورماتيك اللي النيميرو دو كونط ديالها اكيد كتكون في الكلاس 2، يعني مع لي زيموبيليزاسيون. بالنسبه لي مونطون، المونطون تاع لامورتيسمون كنجبدوه من كيمول دامورتيسمون. الكيمول دامورتيسمون اللي هي القاعده نتاعو كتساوي لا في او valeur d'origine fois t fois n. هاد n هي من لا دات داكيزيسيون حتى لا دات فوقاش تباعت، يعني الكيمول دامورتيسمون توتال نتاعها كامل. و لا في ان ا كتساوي لا فالور دوريجين ناقص الكيمول دامورتيسمون، دونك ماشي نكتبوا هاد لو مونطون حتى كنشوفوا المونطون تاع لا فالور دوريجين. لا فالور دوريجين كيكون عندنا في المعطيات، يعني بشحال تشرات هذيك لي موبيليزاسيون. ملي كنكتبوا المونطون هنايا والمونطون تاع هذا كتسهل علينا، كنديروا هذه ناقص هذه باش يعطينا هذا المونطون. هذه ليكريتور الاولى. ليكريتور الثانيه هي ليكريتور ديال لا سيسيون. في لا سيسيون كنديبيتيو الكونط ديال تريزوروري الا كنا بعناها باغ شيك بانكير. الا كنا بعناها باغ شيك بانكير كنديبيتيو هنايا لا بنك اللي هي نيميرو دو كونط ديالها هي 51 41، ولا الكونط ديال كريون سور سيسيون دي موبيليزاسيون النيميرو دو كونط ديالها هي 34 81، وكان كريديتيو لو كونط 751 اللي سميتو برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون، كنشوفوا واش هي كوربوريل ولا انكوربوريل. بالنسبه للمونطون كنكتبوا هنايا لو بري دو سيسيون، يعني بشحال بعناها. في لي بيلي كنكتبوا يا اما سيسيون دو هذيك الحاجه اللي بعنا ولا كونستاتاسيون دو لا سيسيون. هادشي كنديروه في حاله الا كانت لي موبيليزاسيون اللي بعناها اللي توتالمون امورتي، قلنا كنديروا فقط هاد جوج اكريتور. اما الحاله الثانيه تاع لا سيسيون هي الا كانت هذيك لي موبيليزاسيون اللي بغينا نبيعو
كانت مازال باقي لها في لا ديوري دو في ديالها نتاع لي موبيليزاسيون. باغ اكزومبل كان عندنا ان ماتيريال انفورماتيك لي نورمالمون غادي يكون توتالمون امورتي ابري 5 ans، حنايا بعناه في العام الثاني. ملي كنبيعوه في العام الثاني دونك راه مازال ما تامورتاش كامل، تما كنديرو 3 لي زيكريتور. كنديرو ليكريتور ديال لا دوتاسيون كومبليمونتير، عاد كنديرو ليكريتور ديال لا سورتي، عاد لا سيسيون. في ليكريتور ديال لا دوتاسيون كومبليمونتير هي نفسها بحال ليكريتور ديال لا دوتاسيون اللي شفنا في الاول. الاختلاف اللي كاين هو فقط في لي مونطون. ملي كنديروا لا كونستاتاسيون دو دوتاسيون قلنا كنسجلوها بالمونطون ديال لانويتي اللي كنكونوا حسبناها. اما ملي كنبغيو نحسبوا دوتاسيون كومبليمونتير فكنديروا في المونطون كنديروا لا فالور دوريجين فوا تي فوا ان على 12، و ان هي شحال خدمات هذاك العام قبل ما نبيعوه، يعني شحال من شهر خدمات. هادشي اللي عندنا في لي زونغيسترومون كونطابل. دابا ننتقلوا نخدموا كل تمرين في كل حاله. ناخذ اول تمرين اللي غادي نطبقوا فيه l'enregistrement ديال لا دوتاسيون. Un matériel d'informatique est acheté le 30/9/2017 pour 70 000. Il est amorti sur 6 ans et 8 mois selon le système constant. Travail à faire: calculer et comptabiliser la dotation 2017. المعطيات اللي عندنا في التمرين: عندنا لا دات d'acquisition، عندنا لا valeur d'origine، عندنا الان اللي هي 6 ans et 8 mois. غادي خصنا لو طون. دونك اول حاجه غادي نكالكوليو لو طون. لو طون كما قلنا كيساوي هو 100 على ان. ان هنايا هي 6 ans et 8 mois، دونك 6 زائد 8 على 12 واللي كتساوي 15%. دابا نحسبوا لا دوتاسيون. لا دوتاسيون في 2017، لا دوتاسيون القاعده ديالها هي دابا نشوفوا لا دات داكيزيسيون هي تشرات او كور دو ليكزارسيس، دونك كاينه البروغاتا. دونك غادي تكون هي فالور دوريجين فوا تي فوا ان على 12 واللي كتساوي فالور دوريجين هي 70,000 فوا لو طون اللي حسبناه اللي هو 15%. ان على 12 هي شحال خدمات في لاني 2017. خدمات شهر 9 10 11 12، دونك 4 موا. دونك لا دوتاسيون تاع 2017 هي 3500. هاد لا دوتاسيون نديرو لها لونغيسترون. كما قلنا لا دات هو لو 31/12 وديك لاني اللي حنا خدامين فيها اللي هي 2017. لي نيميرو دو كونط قلنا دائما كنديبيتيو 619 وكان كريديتيو 28. هنايا عندنا ماتيريال انفورماتيك، دونك هو immobilisation corporelle، دونك 619 3. نكتبو dotation d'exploitation d'amortissement des immobilisations corporelles. هنايا عندنا ماتيريال انفورماتيك، دونك النيميرو دو كونط غادي تكون هي 28 355 اللي سميتها amortissement du matériel informatique. بالنسبه للمونطون كنسجلو فيه هاد المونطون اللي حسبناه هنايا في لا دوتاسيون اللي هي 3500. اللي بيلي هي constatation du dotation. ناخدو اكزرسيس اخر واللي غادي نشوفو فيه الحاله ديال لا سيسيون. Une entreprise a acheté le 1/1/2010 une voiture de service pour 120 000 dirhams. Elle est amortie sur 5 ans selon le mode constant. Le 39
2012, cette voiture est vendue au prix de 42 000 dirhams, règlement par chèque bancaire. Travail à faire, régulariser cette session au 31/12/2012. التمرين طلب منا فقط l'écriture ديال لا سيسيون، وحنا في الحاله ديال لا سيسيون كما شفنا بانه عندنا 3 écriture في لا سيسيون، وهاد 3 écriture كتبقى على حسب حاله التمرين. واش عندنا فيه immobilisation totalement amorti كنديرو فقط 2 écriture، وإلا كانت مازال باقي لها في لا ديوري دو في كنديرو 3 écriture. دابا نشوفوا واش هاد l'immobilisation اللي عندنا اللي هي اون فواتور، نشوفوا واش هي توتالمون امورتي او با. هاد لي موبيليزاسيون تشرات في 2010، لا ديوري دو في ديالها هي 5 ans، دونك نورمالمون غادي تكون توتالمون امورتي حتى ل 2015، ولكن حنايا بعناها في 2012، دونك بعناها قبل ما انها تكون توتالمون امورتي. دونك هنايا غادي تكون عندنا الحاله نتاع لا سيسيون اللي غادي نديرو فيها 3 زيتاب، ليكريتور ديال لا دوتاسيون كومبليمونتير وديال لا سورتي وديال لا سيسيون. نبداو نخدمو في التمرين. نشوفوا المعطيات اللي عندنا لا دات داكيزيسيون، عندنا لا فالور دوريجين، عندنا الان. صافي اول حاجه غادي نكالكوليوها هي لا دوتاسيون كومبليمونتير. الدوتاسيون كومبليمونتير قلنا كتساوي la valeur d'origine fois t fois n sur 12. La valeur d'origine عندنا هي 120,000. لو طو بما انه عندنا 5 سنين دونك لو طو هي 100 على 5 اللي هي 20%، فوا n على 12 قلنا هي غادي نشوفوا في هاد 2012 شحال خدمات من شهر. حنا بعناها في شهر 9، دونك خدمات من شهر 1 حتى شهر 9، دونك 9 موا. الكالكول ديال هادشي هي 18,000، دونك 18,000 هي لا دوتاسيون كومبليمونتير. دابا اول حاجه غادي نسجلوها هي لا دوتاسيون كومبليمونتير. دوتاسيون كومبليمونتير لا دات دائما كتكون هي 31/12 هذاك لاني اللي عندنا اللي هو 2012. ليكريتور ديال لا دوتاسيون كومبليمونتير قلنا هي نفسها ديال لا دوتاسيون، دونك غادي نديبيتيو 619. هنا عندنا une voiture donc c'est une immobilisation corporelle 619 3. نكتبو dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles. في الكريدي نكريديتيو عندنا هنا ماتيريال دو ترونسبور دونك هي 28/34 اللي هي amortissement du matériel de transport. المونطون غنسجلو هاد المونطون اللي حسبناه ديال دوتاسيون كومبليمونتير 18,000 في اللي بلي غادي نكتبو دوتاسيون كومبليمونتير. ثاني écriture لا دات هي لا ميم. ثاني écriture هي l'écriture ديال لا سورتي. في l'écriture ديال لا سورتي قلنا كنديبيتيو لو كونت ديال لامورتيسمون ديال هذاك لي موبيليزاسيون اللي حنا خدامين فيه اللي هو فاتور يعني ماتيريال دو ترونسبور، amortissement du matériel de transport. ايوا كنا ديجا شفنا نيميرو دو كونت ديالو 28/34. وايضا الكونت ديال لا VNA des immobilisations corporelles.
وفي الكريدي كنكريديتو داك الماتيريال اللي عندنا اللي غادي نديرو له السورتي اللي هو ماتيريال دو ترونسبور. لي نيميرو دو كونط ديالو هو 23 40. لي مونطون قلنا هنايا في المونطون الاول كنديروه بالكيمول دامورتيسمون، المونطون تاع الكيمول دامورتيسمون. نجي هنا باش نحسب الكيمول دامورتيسمون. كيمول دامورتيسمون ديال هاد لي موبيليزاسيون قلنا كيساوي لا فالور دوريجين فوا تي فوا ان. ان هي شحال خدمتنا قبل ما نبيعوها. لا فالور دوريجين اللي هي 120,000، لو طو اللي هو 20%. ان نشوفو فوق شريناها، حنا شريناها في 2010 لو ان 2010 دونك خدمت 2010 كامل، هادي عام خدمت 2011 كامل، وفي 2012 خدمت فيه 9 شهور، دونك عندنا عامين و9 شهور اللي هو ان هي ان هنا غادي تكون هي 2 ans بلس 9 على 12 كتساوي هي 66,000. نكتب 66,000. هنا قلنا كنخليوها حتى كنحس نشوفوا الفالور دوريجين. الفالور دوريجين ديال الماتيريال دو ترونسبور يعني بشحال شريناها ب120,000، دونك هنا نكتب 120,000. لا في ان ا كيساوي هادي ناقص هادي اللي هي 54,000. في اللي بيلي غادي نكتب sortie du matériel de transport. Troisième écriture اللي هي ديال لا سيسيون. écriture ديال لا سيسيون قلنا هنايا كنديبيتيو الكونط ديال تريزوري، يعني باش بعناه حنا في التمرين عندنا ريغلومون بار شيك بانكير، دونك بعناها بلا بنك، نكتبو هنايا بنك. لي نيميرو دو كونط ديالو هو 51 41، وكنكريديتيو لو كونط 75 13 اللي هو برودوي دو سيسيون دي immobilisations corporelles. في المونطون قلنا كنديرو البري دو سيسيون، يعني بشحال تباعت. هنا عندنا cette voiture est vendue au prix de 42,000، دونك 42,000 هي بري دو سيسيون. في اللي بالي كما قلت كنكتبو سوا constatation de session ولا كنكتبو session du matériel de transport. هنا كنوصلوا الى نهايه الفيديو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.